الله يحبك. قال والله هذا شيء عظيم. قلت أجل ترى هذا اللي حاصل يا شيخ. النبي صلى الله عليه وسلم يقول إن الله إذا أحب عبدا ابتلاه. يقول النبي صلى الله عليه وسلم إن عظم الجزاء من عظم البلاء، وإن الله إذا أحب قوما ابتلاهم. انظر لها من هذا المنظار الجميل تخف عليك. لا تحزن، والله إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحيم. اللي يقول لك هذا يقول ليش أنا بالذات يا أخي؟ يعطيك الله الخير تقول ليش؟ أنت ما تملك تغير شيء في قدرك، لكن تملك الرضا فيه. احنا متفقين أن زي ما قلنا من أول وأكثر مرة نقول لا تتمنى البلاء، مفهوم، لكن نزل بك خير لا تحسبوه شرا لكم بل هو تأكيد، بل هو خير لكم. وما منعك إلا الله، وما يعطيك إلا الله، فاطمئن وارتاح. نم قرير العين. قال الله عز وجل في الحديث القدسي فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، ولئن سألني لأعطينه، ولئن استعاذني لأعيذنه. يا شيخ كل هذا الخير إذا حبك رب العالمين.